بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن في هذا ال couvre-lit شباب ورخيص وفيه بزاف les pièces، ماشي فيه ال drap تاعو، فيه les jetés، فيه ربعة مخايد، فيه بزاف. صح. واش عندنا تشو؟ واش فيه؟ drap simple وزوج مخايد. ايه، drap simple وزوج مخايد وهاهم، وفيه زوج مخايد كبار و jeté صغيرة. المهم هذا سومه هايله. ها ثلاثه، ها ال couvre-lit هكا كيفاش يجي شباب وتاع الترك، ماشي اللي مخدوم هنا ولا شباب ما شاء الله. 600,000، 600,000. ها تاع اوكزاليس هكذا حسين يخدم مليح، يخدم ما شاء الله. ارواحوا مرحبا بكم. 600 mille سومه شابه ما شاء الله الكريم. هذاك ال vert، هذا ال rose، زيد واش فيه ثاني؟ المهم فيه les couleurs وخلاص. ها couleurs فيه les couleurs. ارواحوا مرحبا بكم. المهم احنا تعرفوا نجيبوا غير بالعقل، حانوت ضيق الله غالب. هذا يا كاين، هذا فيه ثاني، فيه بزاف les pièces. 480. solde هذا. ايه ثاني كاع سومه مليحه، سومه هايله. فيه couvre-lit وفيه هذا زوج مخايد زوج، وفيه واحد القلوبه هكايا بزاف، فيه واحد السبعة les pièces. ايه décorer بها، ها مخده هذه. المهم فيه بزاف les pièces، فيه بزاف les pièces. زيد واش عندنا ثاني؟ كاين هذا تاع الاولاد، غير ذكوره، ما كاش بنات. الشاشره فقط، شيرات ما كاش. ها فيه شو جبت شو les pièces تاعو. المهم 250,000، 250، سومه هايلة. فيه هذا تاع ال solde. ايه. cache-couette. cache-couette زيد. و drap. و drap. وزوج مخايد. وزوج مخايد فاني. هيا بصحتكم وبصحتها اللي زاد عندها طفل، بالبركة عليها. هاي فيه هذا واش كاين كميه، هذا واش كاين كمية محدودة منه 250 سومه. كل وحده. لا ايه كاين هذا، كاين هذا ال blanc، هذا يجي. المهم هذا كاين هذا اللون، هذا اللون وقيل ما كاش بزاف هذاك. المهم يجي يشوف، الله اعلم واش. ها كاين هذا اللون وهذا. مرحبا بكم. زيد عندنا هذا ال descente de lit شابين شابين تاع كذايا هايلين. المهم ملاح ملاح 220، 220، 220 خشان تاع الترك كذا ما شاء الله. حاجة مليحة، حاجة مليحة. تاع الترك، تاع الترك، تاع الترك. أيوة. تاع الترك ماشي تاع هنايا، خير من تاع هنا، خير من تاع هنا حسين. هيا خلاص تاع الترك قال لك خير من تاع هنايا. المهم 220 mille هذيك تاع قرعه ريحه وكذايا منايا. المهم شابين، المهم ملاح خشان كذا ما شاء الله. اغسلي وعاودي 220. هاي هذه 220 شابين ما شاء الله الكريم. مرحبا بكم خاوتنا. ها 220 mille ما شاء الله. وفيها ال tapis كبيرة تاعها، كاين tapis كبيرة، ال tapis الكبيرة، وفيها بال descente de lit. تشوف هذه حسين الكحله، هذه يحبوا لك حل حسين هنايا. المهم 220 mille سومه ما شاء الله في المنام وما تصيبيهاش. هذه السلعة وقل كاع في المنام وما تصيبيهاش. او لا لا حسين كيما هذا تاع دراري 250 الله اعلم رخيص بزاف. هنا كنا في 400. ايه سومه مليحة. هادو ثاني شابين ما شاء الله. مرحبا بكم خاوتنا. اليوم واش رانا؟ اليوم الثلاثة، الثلاثة ان شاء الله. اليوم ثلاثة، اليوم ثلاثة 21 21 اليوم حسين. 21. 21. هاي خلاص. هذو جبنا هذا ثاني، هذا ال plaid هذا نسيو منه كيما مضاري، الى عجبكم نزيدو نجيبو لكم منه. المهم سومه طربق، سومه طربق باذن الله. تاع سطيف وين قلت لي راهم يسقسيو بزاف في les tours، في les tours رانا حاليا بعد نديرو غير الفيديو فما برك. في les tours، في les tours رانا حاليا قدام تليمان، نبيعو جملة و détail في زوج. هذا 150,000. ها 150 mille plaid كذا ما شاء الله، تتغطاي بيت تفرشي فوق ال fauteuil كذا. المهم فيه les couleurs. المهم 150 الصح في 150 mille. لا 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 حسين 150 سومه هايلة تاع الاولاد بزاف حوسوا عليها، جبنا منها. ها هي هاي حسين، هاي وري هذه معليش. ها هي تاع دوره هذه 240 كيما مضاري 240، 240 خشينه محفره كذايا سبيدر مان كذايا ما شاء الله. 240,000 وقتها دوكا السيد قال لي نزيد نجيب لك منها وربي يعلم. المهم هذه هبطنا غير بالة دوكا منها في 31 حبه ولا 28. سهل سهل، يفتح ربي يفتح الله. 240 240 سومه هايلة. شي دوكا حليتها حسين. معليش. المهم طافي. هذه عندك منها حسين، هذه double face. double. كرتونة التالية هذه. كرتونة التالية هاي. بالكش وحده كاين اللي بزاف يحبوها هذه. كرتونة التالية هذه ال double face هذه 350. 350. هكذا. هاي هنا هذه ما خلصتلناش حنا الحمد لله، حنا عندنا منها 350. هذه تاع 200. تاع 200 عندك سال منها تاع 200 ما بقالكش بزاف بزاف، ما بقالكش بزاف. parce que هذه كاين 220 وكاين تاع 200. ايه المهم تاع 200 خلاصت، هذا اللي بقات بزاف. وكاين تاع في تيارت انا خلاصت لي حسين. خلاص تيارت. خلاصت في تيارت تاع 200 كاع خلاص في تيارت، بقات غير هنايا. المهم زيد واش عندنا فاني؟ tapis. tapis هاي تشوف نشوف ال tapis كيما اللي وريناه هو كبير. كبير 3 على 2. ها خياتي مرحبا بكم. ها المهم ال tapis هذا بال descente de lit تاعو 550,000. 550. هاي قرعه ريحه وهام descente de lit تاعها 550. يعني 500 على 2 normalement. ايه ال métrage والله ما على بالي شحال فيها. المهم هاهي ومن بعد كيلو لهم شحال فيها ماشي مكتوبة، ما نجمش فهمني. المهم تاع الترك و550 هذه هي. هذه هاي واسمه هذه الصغيرة بال descente de lit، هاي les couleurs تاعها حل وحده noir كبيرة معليش، غير حبه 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 والكبيرة الكبيرة تاعها 650. 650,000. المهم يجي الصالون شباب باذن الله، شغل جاية les couleurs شابين فيها. 650,000. ها هي 650. 2 على 3. المهم نكيلو ونشوف. المهم 650 فيها بال descente de lit وفيها هذه. هذا واش عندك؟ وفيها les couleurs ثاني هذه. حنا تعرفوا خوتنا نهبطوا غير بالعقل ومن بعد باش هكذا. هذا واش كاين حسين؟ خوتنا بارك الله فيكم، الله يعطيكم ما تمناو، الله يرحم لكم في الوالدة. بارطاجيو لنا غير هذا الفيديو وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.